زي ما قلت لكم هيبنت بورسيس إله البحر، ده غير النسب الأولاني. ابنة الجبارين غاية وبونتو وسيتو اللي هو وحش البحر، أخته ومراته اللي هو اتجوزها بعد كده، يعني كان ليها أختين زي ما قلت لكم ثيثنو وأوريال، أنا في الرواية الثانية دلوقتي. وكانوا التلاتة بيعيشوا في ما وراء حافة العالم، في العالم وفي حاجة اسمها وراء حافة العالم. هناك